المطرب صباح فخري في أعياد الربيع بالموصل. دق عود الشوق حين توقف الزمان في الموصل عند ألحان الذكريات، والذاكرة عراقية عربية ناطقة بكل اللغات، حين كانت الموصل لغة الحب والأرض والقصائد والكلمات، جمعت كل أزهار الربيع وألحانه وفتحت أبوابها لتستقبل أسماء الزمن الجميل. في أوائل السبعينيات أطربت الشحرورة جماهيرها بعد أن طربت بربيع الموصل في أول مهرجان انطلق في عام 1969. محبوب سلم لي عليه، تسمع كلمات تعيدك إلى تاريخ البدايات، تحن شوقا، تتنهد، تدق باب الحكايات. كان يا مكان في قديم الزمان، كانت الموصل عروسا والعراق أرض الربيع والخيرات. في الموصل دمعة باكية على ما مضى عله يعود، في الموصل جرح لا يقل عن جراح البلاد، في الموصل ربيع يناديكم لأن تعودوا متماسكين يدا واحدة كالربيع، سنابل عشق وموسيقى تنثر في السماء قمح الحب وتمحو رصاص القهر والبلاء. والمعلمة